سيدنا، مرحبا بكم في فيديو جديد نهار ان شاء الله. اليوم لعبه اتحاد مع الزمالك المصري بمناسبة كاس الاتحاد الافريقي، الدور قبل المجموعات، يعني الا لعبت هذا مراد الاياب يتامل ان شاء الله مجموعة وهادشي لا غلبوا ان شاء الله. حنا دابا قدام الكامب كما كتشوفوا، بقى والو الطرديد، باقي تقريبا شي قسمين ديال المكانة والدنيا شوية عامرة ماشي بزاف. وان شاء الله ندخلوا البروموطا ديالنا ديك الساعة نكملوا معكم ان شاء الله. ان شاء الله تبدا الاتحاد على الاقل يقدموا ان شاء الله شي مباراة رجوليه كما كيقولوا، يلعبوا ويتقاتلوا معنا كما كيجي هذه يتفرج فيهم. ان شاء الله خصهم يقدموا داكشي اللي مطلوب منهم ولو غيلعبوا. ان شاء الله نشوفوا البروموطا ديالنا في الساعة. بلاصتنا الغرام الكبير. صدى خير يا الزرقاء، حنا عدينا وكدينا، حنا ولاد الخير، في الطرقة نرجينا، صغار مشينا عشنا لاقين، جوانا مرزقنا في عشقنا بنا وجوعنا، بغينا وما نافقنا، ما تفرقنا، عشنا وشوفنا يا الاهلي وعزقنا، لينا حقنا la liberté، يلي راك تزرعنا ما تخلعنا، c'est fiesta ليالي معاها سهرنا وعادي صبرنا ديتي العقول. Amore. حاليا دابا دقيقة كيما كتشوفوا الاخوان، شحال هذيك بالمقلوب؟ هذيك 40 دابا. 40 باقي 0-0. ايمن، كيفاش جاوك المحاولات؟ دابا حنايا قلب الكورفا لوكا بالضبط، دابا تقريبا كما قال لكم كيضيعوا بزاف. ضيعوا بزاف، نفس الفرص ثاني حال التسجيل ضيعناهم. تقريبا دابا ضيعوا ثلاثة اللي شفنا حنا ماتشات، اما التلفزيون عرف شحال بانوا. نتمنوا غير يسالي الشوط بعدا هكذا، الشوط الثاني ما يضيعوش على الاقل. اجواء كما كتشوفوا رائعه. رائعه. هذا شنو ناقص؟ ناقص الاهداف. شحال كتقول ما يتسالى الترديد؟ ما قلناش. ان شاء الله 1-0. انا ما كنقول خصني تغلب. ما كرهناش. 1-1. 0، ولكن 1-0 بعدا يغلبوا شي تما المغاربة بواحد. ان شاء الله اخوان، كما كتسمعوا تصدع عليكم هنايا، ان شاء الله نسيروا نتيجة ايجابية على الاقل باش نمشيو مسار الى اريحية، وهذا الشيء واذا تاهل. اذا تاهل. نتفقوا ان شاء الله، بقى نتفقوا. هذا message واضح من الاداره، يعني اما خدموا ولا نمشيو بحالكم بالعربيه، هادشي اللي كاين. اخوان، الشوط الاول تسالى، نتلاقاو ان شاء الله، نتلاقاو ديك الجهة الفوقانيه هنايا، الجهة هنايا نطلعوا نتما ديك الساعة نتلاقاوكم. كتشوفوا الناس كتصلي دابا العصر، اللهم تقبل الجميع. دابا تقريبا عندكم جهاد اللي عاسلكم جهاد هادئ، ديك جهاد قايدة هادئه، وكملوا ان شاء الله تما الشوط الثاني. حق كما كتشوفوا راه عامرة بزاف، ما بقى والو يبدا الشوط الثاني ان شاء الله. حنا في اعلى قمة في كامبو كما كتشوفوا هي هذه، ان شاء الله ما بقى والو. ما ولا عصاهم دخلوا ملاعبيه ان شاء الله. نتمناو الشوط الثاني يدوز واعر، نتمناو هادشي يكون اللي كنصوروا كيعجبكم، واللي كيشوفنا اول مرة يتابعونا في هذه القناة هذه ان شاء الله باقي الجديد والجديد. ونتمنوا الاتحاد كما قلنا قبيلة تبارك على الاقل هي شي المهم نتيجة ايجابية باش ماركيو جوج ما تساهل. المهم ان شاء الله كما قلت لكم ما كرهناش شي جوج، غير تماركاو شي فينا جوج، ماركيو غير جوج ان شاء الله. صراحة شنو بغيت تحب الكامبارديدو؟ الثاني بان لنا الزمالك هجم علينا بكل صراحة. صراحة لاعبين علينا الكره والله الا واخا في الملعب ديالنا ولا في الكامب ديالنا من ديفيس لاعبينها وما عرفتش اش خصهم ما يمشوا عندهم تما راه ما يعرفوهمش. انا كيبان لهم ما لاعبينش الكره الزمالك، جاو اما على ليمباتي ولا شي هجمة شي جول اذا ماشي بالعام. هذيك كيبان لهم محركين الكره الزمالك علينا، يعني كذبوا دقه دقه لاعبين مرتاح. والناس عاود تمارس في افريقيا ماشي بحال حنا ماشي شي خبره عندنا. نتمنى والله الا دابا صراحة الضغط من الزمالك اكثر من الاتحاد الشوط الثاني ماشي بحال الشوط الاولاني. نتمنى ماركيو شي جول نمشيو نسمى بعدا. ها قول ان شاء الله علاش لا والله نتمنى. وفي هاد الدقيقة اللي كنشوفوا دابا حاليا دقيقة 62 طلعوا واحد ال message صراحة المكتب كما كتسمعوا كيقولوا الشفاره عطيونا اتساع، واحد ال message واضح مكتوب عليه مكتب خطير لفريق ضرير استقالة حتى المصر وحيده. كاينه تما قصة حب بين اعضاء المكتب واستثمارات عالمية. المهم واحد ال message بصح نخليه لكم هنايا كما كتشوفوا message واضح صراحة. الله المكتب يعني هذا العام هذا ميكو ولا ما عرف شنو يعملوا، خدمة ناقصه بزاف. اول مرة الاتحاد هذا العام هذا ما كتنغمش بهذا المعنى كما كتسمعوا. الشفاره عطونا التيساع، الشفاره الله يرحم والدي داز قرص الشفاره عرف ال message ديالو، ولهذا زيروا معنا الله يرحم والدي. شحال بنادم ما تجي باش يجي بعض المرات فاش التفاهة هنا ما كاين لا كره لا والو. الشفاره عطونا التيساع على بالك واقفين الشفاره عطونا التيساع الله يرحم والدي عطونا التيساع. Dada, دياك بينا partir. Dada, ora te quiero mucho. Dada, دياك بينا partir. حد اكش والدقيقة 65 اللي معروفة ب ديسكو طنجاوي وراسي عالي. بيتاكا بارديدو ارمي كاسا سيغانا تريس بونتو. كما كتشوفوا هاد العجاجة اللي طالعة هنايا، الصورة أبلغ من الكلام. أي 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 حاليا دابا الدقيقة 70 ما عرفناش واحد ال défaut دابا كيقولوا لهم الجمهور بدل ما عرفتش شنو واش بدل المدرب واش ما تايقش في راسو. تقريبا الدقيقة 70 كما كتشوفوا راهي يعني ما باقي والو، ثلث ساعة ديال اللعب باقي ما كاين لا cambio لا changement لا والو. راه واحد الظاهرة غريبة والله الا غريبة، واش عارف محسن المدرب ما كانوش، ولكن اللاعب تاع علاقة كاين اللي كيتما غير كيدور ها كيجرب الكره ما كيلحقوهاش. مع العموم دقيقة 77 دابا عاد واحد الهجمة الصراحة منظمة، ولكن النهاية الله يجيب بحال دائما وعارف كما تشوفوا الاجواء الكامبويه هذه. ال changement اللي هضرنا لكم عليه باقي دابا هذه دقيقة بحال وقت 77 واقيلا يدخل ديك حمزة الوهابي والله اعلم، ولكن على الاقل خصو يدخل شي جوج دقه واحدة راه ما باقيش باقي قسمين ديال المكان، قسمين ديال واش غتغير فيها النتيجة، وهو لاعب ما خسر ما والو يعني شنو ما عندك لا ضغط لا حتى شي حاجة. صراحة غير مفهوم هذا الشيء هذا غير مفهوم، ما يبقاش واش مقصود ولا ماشي مقصود. حشومه غير هاد الجماهير اللي جات كاملة ترجع خايبان علاه ولا 1-0 واخا ماشي شي نتيجة كبيرة. عاد الركنيه عاود. واش هذه تعليه الراقي؟ واش هذه تعليه الراقي؟ الله يهديك اخي الراقي، وعلى الكره صاحبي، عندك راه مشينا عند الكره وما شفنا والو. ومن اللي علها مزيان عطاها له في يدو. على العموم دقيقة 87 ما بقى والو، الفرد يدو التابع يبان لي والله اعلم يساليو 0-0 ولا لا جات شي مفاجاة واللي صعيبة طبعا. وهنايا كيكون تسالى بارديدو الاخوان كما كتشوفوا، تقاتلوا ولكن صراحة ما لعب ما حتى شي حاجة، حلوا فيها والله. دابا ما يعرفوا عندهم تما راه يتهلاو فيهم. نتمنوا ان شاء الله بارديدو ديما يجي يعوضوا شي 1-0 ولا المهم نتيجة ايجابية. كما شفتوا معنا الاخوان راه بارديدو تسالى. ايمن تفضل شي كلمة. الكلمة اللي كاين هو دابا 0-0 سالينا، اللاعبيه عايشين تما السياحة وهاجي يعني ما غلبوش ما عندنا والو بكل صراحة. يعني خلاو فيها changement معطل، المدرب قرا بارديدو التفكير ديالو بوحدو، الجمهور كيقولوا دخل دقيقة 80 ولا 75، يعني كان بارديدو فاز صراحة لا خلاو فيها. ودابا اللي يطلع المسار الاخوان يطلع يتارى ويمشي يجي سياحة والسلام. اما صراحة الغرب صعيب، المهم نتمنوا الصراحة كيلعبوا علينا بكل صراحة، خلاو فيها ماشي خلاو فيها. الاخوان نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.